أشهر مراوغات الأسطورة ليو ميسي. تابع معي. البرغوث الأرجنتيني. شوف أي خط دفاع بيدخل فورا، ما عنده أي مشكلة ميسي. تابع معي هون كيف بيطلع منه، طلع بسهولة. زميله رفع ايديه، شوف 3 لاعبين، طلع بكل سهولة وبسرعة خارقة. شوف هون وقف على الكرة وتابع، كان رح يسقط اللاعب كمان. شوف هون 3 لاعبين طلع منهم بكل سلاسة بكل سهولة. هي تاني مرة بكرر الحركة، حطيتها فيديو سابق. تابع معي هون. الله الله، طلع من لاعبين 2، شفت حركة بسيطة. شوف لغة جسد عند ميسي لما يوقف على الكرة. الله ميسي، الله الله الله. حتى استلام الكرة، استلام الكرة عند ميسي مرعب. بيستلم الكرة بأكثر وضع مناسب، وضع مثالي. شوف سقط اللاعب هون، شوف وقف على الكرة وسقط اللاعب. الله، الحركة عشق لميسي. شوف هون خدع اللاعب بلغة جسده وسقط على الأرض. رائع ميسي بلغة الجسد، رائع. هون كمان شوف سقط، كيف شافه، كيف رآه، وخدع اللاعب بدون ما يمس الكرة. تابع هون كوبري كمان. الله يا ميسي، الله، سقط اللاعب كمان، ولاعب الدافر كمان برفيقه. الله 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 يا ميسي، ضاعت. شوف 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 جسد ميسي قوي كمان، صلب، صعب ايقاع ميسي كمان. شوف شوف سقط اللاعب. الله يا ميسي، الله الله الله. شو رايك بالفيديو؟ اكتب لي بالتعليقات، لا تنسى اكيد تحط like، واذا اول مرة بتشوفني لا تنسى متابعة الصفحة. سلام.